بنيه يا بنيه، كلمة هلا بوقت العشق مو كافيه. يا بنيه يا بنيه، كلمة هلا بوقت العشق مو كافيه. العاشقه تعشق صدق من تسمع بطاري المحب للباب تركض حافية. اريد من الله كون انتي، اريد من الله كون انتي وتقل لامك تعال اخطبها لك بنتي، واجي بقاضي واقول لك هاي مرتي وافرح من قلبي وسباحه. اريد ان ايدك بصفي ومرجح جفك بجفي، وتضحكي لي بخجل وردات وتهب، واتملل من عطر خدودك، واتملل من عطر خدودك. تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بيه. تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بيه. ام تقول اريد ان جنك رخيه، وتهجم لي ماعين وبيت. تعاي تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بيه. ام تقول اريد ان جنك رخيه، وتهجم لي ماعين وبيت. ما ادري ايش بيه، ما ادري ايش بيه من القهر، هو التشوك اللي الشبه قمت انتظر جيت المطر. قاعد ما ادري ايش بيه، ما ادري ايش بيه من القهر، هو التشوك اللي الشبه قمت انتظر جيت المطر، واشتمك يا عطر الغيبة. تعاي تعاي نطلع الغرقان ونسولف، كان يا ما كان، كان البيت فارغ هسه جو عرسان، وبالبيت نسولف ماضي. من نلقاك اهله الفرحة ما الاخبار شوفنا، من نلقاك اهله الفرحة ما الاخبار، واعرض لك عراض الشيخ وارمي لك بشك جدال. الله. من نلقاك اكلم بيك كان غرقان صدفة ويلقى سباحة، وترى الفلاح ما يعشق الدكتورات، يعشق دوم فلاح. الله. يابا على كيفكم بالله، اني طولي شبر؟ عمي. اسمع، يقول لك انت ظل لحظة بدونك ما اعيش، ومن تروح بعيد صدق اختنق. صدقت نفسي احبك روحي بيك، بس طلع حبك كذب لعب بلعب. يعني ما يهمني اذا عني قريب، لا ولا اهتم لو عني رحت. لعبة وصلت للنهاية والبطل اني اصير. انتهى دورك حبيبي، يلا برا كشملك. هاجر احمد، هاجر احمد، رضا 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 احمد، احمد رضا. ردها ان استطعت. الله. ايوه ليش اخوي محمد بالقلب ما خليك في دقة تاذيك، بالريح حتى يصير درب الهوى عليك. يقول لك قالوا تريد تروح وتودع بساع، جا غير اشيل القاع والزقها بالقاع. جويعد جويعد بباب الدار وانطر هوى الهاب، بل كان يحن ويجيب ريحه من الاحباب. اي والحسن احلف دوم ما بعد اجيكم، والحسن احلف دوم ما بعد اجيكم، اوصل الحرف النون وارجع عليكم. العشق مو عيب، العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمه. لا الله يزعل قلبك. العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمه، بس يحتاج واحد حوك يدز الحلقة بيده. العشق مو عيب يا ابن الناس، راح يبكي وعيب. لا احمد، لا احمد. العشق مو عيب يا ابن الناس، وصلوا له وصلوا له. العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمه، بس يحتاج واحد حوق يدز الحلقة بيده.